شيماء خدت مني فلوس قد كده عشان تعمل شفايفي وما عملتش كل ده ببلاش، والناس بتحسدني دلوقتي على شكلي. الدنيا مقلوبة على شيماء ام رضا الليثي من امبارح، وفي ناس بتقول دي كده راحت في داهية وممكن تتحبس بسبب اللي عملته في وش التيك توكر ام ساجدة. ايه اللي حصل بالظبط؟ خلينا نقول لكم في البداية ان شيماء كسبت ملايين من التيك توك ومن المحل بتاعها، وده بعد وفاة ابنها رضا، وبقى الكل يروح لها عشان يتصور ويتكلم معاها. مش بس كده، دي قررت تفتح سنتر كبير في المهندسين بتكلفة 3 مليون جنيه. بس امبارح بقى ام ساجدة صدمت الناس كلها، وده لما اتصورت في سنتر شيماء مرات اسماعيل الليثي بعد ما عملت لها فيلر في شفايفها، لان شفايفها كبرت قوي وشكلها بقى غريب جدا، والناس قالت دي اكيد مش هتسكت وهتحبس شيماء بعد ما شوهت وشها. لكن الغريب ان ام ساجدة طلعت وقالت ده جميل جدا وعجبني، وقالت للبنات